अल्लाहु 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 अल्लाह अल्लाहु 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 अल्लाह अस्सुब्हु बदा मिन तलअतिही والليل دجى من وفرته الله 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 كنز الكرم مولى النعم هادي الأمم لشريعته الله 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 أزكى النسب أعلى الحسب كل العرب في خدمته الله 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 سعت الشجر نطق الحجر شاق القمر بإشارته الله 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 جبريل أتى ليلة عسرى ضراب دعا لحضرته الله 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 فمحمدنا هو سيدنا فالعز لنا لإجابته الله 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 الصبح بدا من طلعته والليل دجى من وفرته
अल्लाहु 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 अल्लाह अल्लाह